القربات توحيد الله وإخلاص العمل له، وبهذا أمر جميع الخلق. قال جل شأنه: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. والأعمال الصالحة لا تقبل إلا بمتابعة سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وطاعته موجبة للجنة. قال عليه الصلاة والسلام: عامود الدين وعهد على الله من حافظ عليها دخل الجنة. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: 5 صلوات كتبهن الله على العباد من أتى بهن لم يضيع منهن شيئا استخفافا بحقهن كان له عند الله عهد أن يدخله الجنة. رواه أحمد. ومن نام عن فرضها لم يعرف قدر رمضان، ومن تكاسل عن سننها ورواتبها فقد غفل عن فضل رمضان. والقرآن الكريم مما امتن الله به على هذه الأمة. قال عز وجل: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته. كثرت أسماؤه وتعددت أوصافه، وقدمه في الذكر على كثير منه. علم القرآن، خلق الإنسان. تلاوته تزيد في الإيمان، وآياته أبكت العظماء. امتدح الله من تلاه وعمل به، ووعده بالزيادة والوفاء. قال سبحانه: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأفضل ما يتلى القرآن في الشهر الذي أنزل فيه. قال ابن عباس رضي الله عنهما: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان. متفق عليه. قال ابن حجر: